بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الإخوان، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ أموركم هانية؟ صحة؟ اليوم الإخوان جبت لكم واحد الفيديو غادي نهضروا فيه على جورنال أشا، يعني لي زوبيراسيون اللي كيدوزو بجورنال أشا، لي زاشا، لي زاكيزيسيون، ايموبيليزاسيون، كاع لي زوبيراسيون اللي كيدوزو الجورنال اشا. بيان سور دي زيكزامبل اللي كيكونوا فريكونت في لا كونطابيليتي. قبل ما نبداو الاخوان بغيتكم تبارطاجيو الفيديو، ديروا جيم باش الفيديو يوصل بزاف الناس وتستافدوا ان شاء الله. وغادي نعطيكم فيديوهات وحدين اخرين اللي غتستافدوا بهم بالنسبه للناس اللي ديبيتون ولي ستاجير. على بركه الله. بسم الله. هنا دابا غادي نشوفوا واحد لوبيراسيون اشا دو مارشانديز مع فورنيسور ARC فاكتور نيميرو 10 بواحد المونطون لي 120,000. achat de marchandises, le compte هو 6111 ليبيلي، يعني سميت الفورنيسور اشنو شرينا مارشانديز، فاكتور لور تاكس كيكون في لا كلاس 6 ومع التيفيا 34 55 20% يعني 20,000 كان كريديتيو لو فورنيسور ب 120,000. هذا بالنسبه لاشا دو مارشانديز. غنشوفوا واحد لا فاكت، غندوزو للدوزيام اكزومبل اللي هو ليديك. يعني ليديك في اي سوسيتي، في اي شركه كتلقى شركه ليديك ولا الوينول، مهم الكتريسيتي ضروريه والماء. غادي نشوفوا هاد لوبيراسيون كيفاش كدوز. انا عطيتكم اكزومبل ديال هاد لا فاكتور هادي، راني صورتها باش كومسا نشوف. فوالا فلور تاكس ديال ليديك كنحطو هاد المونطون 4626,23 بلس هاد لا تاكس ديال السمع البصري كنحطوها في فلور تاكس. كنشدو تي في 7% اللي هي هادي، هاي كنشوفوها هنا. تي في 14% هي هادي كنشوفوها هنا. تي في 20% كنشوفوها هنا. وكنخرجو ليديك بهاد لو مونطون. دونك هادي هاد لا فاكتور ديال ليديك راها ستوندار، يعني الانسان خاصو يحفظها يعرفها كيفاش كدوز. كومسا غادي ندوزو واحد ليكزومبل ديال ماروك تيليكوم. ماروك تيليكوم تا هما دي فاكتور اللي كيتعاودوا في اي شركه. غتحفظ لي كونط كيفاش كدوز لا فاكتور، كومسا راك غادي تبقى هاني. هاد لا فاكتور ديال ماروك تيليكوم كدوز في لا كلاس 6 6146 لور تاكس ديالها هو 700، TVA 640، fournisseur Maroc Télécom 840. C'est une facture الباساسيون ديال هاد لا فاكتور ديال ماروك تيليكوم اللي تقريبا كل شهر كدوز عندنا، كو سوا لي الانترنت ولا تليفون. غادي نشوفو اكزومبل ديال اون فاكتور ديال لاسيرونس، يعني اي سوسيتي عندها لي فاكتور ديال لاسيرونس، بريم داسيرونس. يعني انا هاد ليكزومبل اللي خديت لكم اكزومبل ديال لاسيرونس فلاني سيفي، يعني لو 11 تا لو 31/12 ما عندناش بروغاطا فيها. دونك ها كيفاش 6134 مع 4411 1000 درهم لاسيرونس. بحال ما هكا كدوز، يعني غتبقى عاقلها بحال ما هكا كدوز. في لوجيسيال راه اي لوجيسيال دو كونطابيليتي راه فيه ديبي كريدي. لو كونط جينيرال مون خصك تحفظ لو كونط جينيرال وتعرف لو سونس في غادي نحط. هذا هو الاهم. غادي نشوفو اشا دو ماتيريال اوتياج. on a acheté une immobilisation matériel اوتياج، يعني اون ماشين باش غادي نخدمو برودكسيون. الماتيريال اوتياج هو 2332
يعني بلور تاكس هو 166,666,67 و TVA 34,55 20% هي 83,333 و fournisseur immobilisation 200,000. هذا ماتريال اوتياج. غنشوفو ماتريال ترونسبور، يعني شرينا واحد لا فواتير ب 140. TVA نون ديدكتيبل، يعني TVA في لا فواتير راه ما كتكونش ديدكتيبل، يعني غندوز 140,000 كامله في ماتريال ترونسبور و غادي نكريديتي فورنيسور دي زيموبيليزاسيون اللي هو 44,81. غادي ندوزو اشا دو ماتيير بروميير، يعني 20%. غنشريو دي ماتيير بروميير باش نديرو برودكسيون ديال واحد لو برودوي فين. ماتيير بروميير هذا هو الكونت 6121. لو فورنيسور ARFD M1 83,333,33. TVA 20% 16,666 و لو فورنيسور 44. ان شاء الله حنا بغينا كل شي يستبد معنا. غادي ندوزو نشوفو واحد لا فاكتور ديال بيرسونيل انتيغي تكترا 50,000، يعني اي شركه ولا سوسيتي كدير سوسيتي انتيغيم. هاد لي زانتيغيم كتعطيك واحد لا فاكتور، هاد لا فاكتور فيها TVA 20%، يعني لي بيرسونيل انتيغيم هو 6,135,5 بيرسونيل انتيغيم 41,666,66. TVA 20% 8,333,33. 44,11 لاما، يعني 50,000. هادي بيرسونيل انتيغيمير كوم سا كدوز، يعني بلا ما نبقاو يعني لي كونط هادو خاصك تحفظهم باش مني تكون كدوز لا لي فاكتور في كونطابيلتي ولا كان عندك ستاج ولا هادي خاصك تعرف شنو هو كتعني بيرسونيل انتيغيمير. يعطيك فاكتور ديال تكترا تقراها تعرف فين غدوز لو كونط اللي غدوز فيه. غادي نشوفو اشا دو غازوال دي تيست بوغ لا فاكتور فواتور داسيا 10,000 درهم، يعني الغازوال بوغ ان فاكتور ايتيليتير يعني ماتيريال ترونسبور راه ني با ديدكتيبل، يعني ما غنبينوش TVA، ما غاتكونطابيزاش تكونطابيزا المونطون تي تيست، يعني 6125 غاز كاربيرون نون ستوكي 10,000 درهم مع 44,11 توتال غازوال ديما بحال هكا. بالنسبه لفاكتور فواتور داسيا، بالنسبه لفواتور واحده اخرى تما كتكون TVA. الا كان مثلا احنا سوسيتي ترونسبور راه TVA عندنا لو دروا باش ريكوبيريو كاع، يعني ريباراسيون ديال هاد داسيا حتى هي ما فيهاش TVA. اي حاجه لي هذاك ماتريال ترونسبور ني با TVA ديالها ني با ديدكتيبل. يعني لونتروتيان هو 6133 ديتها لكارا صيبتها كدوز في هاد لو كونط هذا 44,11 5000. فوالا كوم سا كدوز لا فاكتور ديال ريباراسيون. وصلنا الاخوان لنهاية الفيديو، كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا وتكونوا وصلتوا للمنفعة، واي تساؤل عندكم طرحوه عليا مرحبا. وغادي نزال غادي ندير معكم فيديوهات وحدين اخرين، غادي نبقى غادي معكم حتى لي طاب انكم تصاوب بيلون، دوز لي فاكتور ديالك، تشوف لورغانيزاسيون، يعني جورنال غرون ليفر بالونس، تعرف هاد لي نوسيون هادو غادي نهضر عليهم وغادي نعطيكم اليوم دي نوسيون كوم سا تعرفوا شنو هو، توليو ان شاء الله افيك ان ستاج اللي مزيان غادي توصلوا وتخدموا وكلشي غيكون مزيان. شكرا الاخوان والسلام عليكم، ما تنساوش ديروا جيم الفيديو.